يعطيك العافية، شو الأخبار؟ قد ايه على 100 المعنوية؟ 100 على 100. 100 على 100. بقول يا رب تقومنا بالسلامة من العملية. يا رب. والله سبحانه وتعالى يشفي لي أحمد ويرجع يوقف على رجليه ويرتاح من عذابه ومن كل شيء. اترك علينا مع محمد قيس. ما رح توجعي أبدا. موفقين. يعطيكم العافية. يوميا خلال شهر رمضان الكريم 7 المساء على MTV.